محكمة حرس الحدود بتحكم على يورمالاي بالموت، بس آنا بتقرر تنقذ حياته وليديا بتدافع عنه. زليخة بتبلش تشك ببيترو وبتقرر تستغني عن طفلة من غولي خان. حرس الحدود بيكشفوا وين العصابة مخبية ماريسا وبيروحوا ينقذوها منهم، بس أكيم والخاطفين بيسبقوهم لعندها. الخادم تبع مصطفى بيك بيأكد له إنه ابنه سافر على تركيا. حرس الحدود بيدفعوا الفدية لماريسا. بيترو بينقذ زليخة من 2 سكرانين بالشارع. طيب أنا جاهز لأسمعك بيترو بيك. بكون مبسوط أكتر لو بتنادي لي بيترو. ما في داعي للألقاب بيناتنا بنوب. طيب بيترو، قول شو عندك؟ مثل ما فهمت حضرتك برسالتي إني تاجر بين البلدين، وشغلتي الأساسية هي الربط بين الأتراك والمستوردين الأجانب. معك حق، التجارة وتوسيع العلاقات الاقتصادية بين البلدين هي من أهم المهام يلي وكلني فيها مولانا السلطان، وأنا بيشرفني التعامل معكم. بقترح نعمل علامة تجارية خاصة بحيث يقدر التاجر يطلب بضاعته من خلالنا، وهيك منسهل عمليات التبادل التجاري والاقتصادي، ومنفعل الحركة التجارية، ومنزيد الأرباح بنسبة كبيرة، وبنفس الوقت منسيطر على التجارة. مهم كتير هالحكي. من وين بتقترح علينا نبدأ؟ أنا بحاجة منصب رسمي عنكم بالسفارة، مثل مستشار تجاري بالسفارة مثلا. هيك لكان. إيه، هذا الشيء مقدور عليه. هالحكي ممتاز. معناها خلينا نبلش فورا، منروح سوا لعند نائبي ومنطلب منه يحضر كل الوثائق يلي رح نكون بحاجتها لنتعاون مع بعض قانونيا. بتحب هلا؟ ممتاز. قبل مين؟ قبل مين؟ هلا بيطلع. تحت أمرك مصطفى بيك. قبل مين؟ هذا صديقي بيترو بيك، المستشار التجاري الجديد بالسفارة تبعنا. حضر الوثائق يلي منحتاجها، بعدين جيب لي اياهم لوقعهم بأسرع وقت، وأعطي الخدم أوامر يحضروا مكتب لبيترو بيك بأحسن غرفة. طلباتك أوامر يا بيك. وبعدين بدي اياك تجي لعندي، بدي اكتب رسالة لغولي خان لأني لازم ابعتها بأول سفينة على تركيا. أنا بانتظارك، تفضل معي. بابا ناديتني؟ قلي شوفي. يقول تعي روحي. من شوي مصطفى بيك بعت رسالة. وشو مضمونة؟ في خبر؟ بقصد انه نعرفوا شي جديد عن رفيقتي زليخة؟ عدي بنتي، للأسف يا روحي ما في خبر. سبب موت زليخة لسه لهلأ مجهول للكل، بس بكل الأحوال مو هذا محتوى الرسالة. بكرة رح يوصل لهون ابنه لمصطفى بيك، غولي خان. مصطفى بيك حابب إنك تشوفيه لابنه غولي خان وتتعرفوا على بعضكم. غولي خان؟ لا. يقول أنا بعرف قديش كنت تحبي زليخة، وهي كانت بالنسبة إلك رفيقة مقربة، وقديش كنت فرحانة لما تقدم لها غولي خان، بس هي ماتت والحياة بدها تستمر يا بنتي. مصطفى بيك بده إياك تتزوجي غولي خان بأسرع وقت. وليش أنا بالذات؟ أنا بدي إياك تقري الرسالة وتحكمي بنفسك يا روح أبوك. بكرة رح يكون مكتبك جاهز لحتى تداوم فيه، وكل الأوراق الثبوتية بتكون موجودة وجاهزة.
معناتها أنا رح أجي بكرة ومنشوف شو بصير. أكيد رح أكون بانتظارك. طيب. شكرا لك. تحرك. بعتذر عن اللي رح أقوله، بس هو بيشبه الزلمة اللي إجا وجاب الرسالة لقولي خان وخبروا على مكان زليخة. واثق من هالحكي؟ يعني مو كتير، بس بيشبهه منيح يا بيك. وبيجوز ما يكون هذا نفس الشخص، ما بحب أظلم حدا. هو بيشبهه بالملامح ولا في شي تاني أنت اللي شفته؟ إيه، فيك تقول أخوه التوأم. كتير بيشبهه. جيب لي حصاني بسرعة، يلا تحرك. حاضر يا بيك. ما بعرف ليش مصطفى بيك مصر يناسبك، مع انه في كتير بنات اهم مني. بس مو هذا اللي بدك تقوليه صح؟ حاسس في شي تاني شاغلك. زليخة كانت رفيقتي وما إلى زمان متوفية. هن ليش هيك مستعجلين؟ اسمعي بنتي، أنا هلأ بدي إياكي تفهمي شغلة وحدة. أنا ما عدت مهم، أنا موظف بلا راتب، وفوق كل هذا طلعت من منصبي والسلطان ما بيتمنى يشوفني أبداً. أما مصطفى بيك بيكون أخوه للسلطان، وبالرغم من أنه هو هلأ صار بروسيا بس ما ننسي أهله وناسه وأصدقائه هون بالمرة. بشرفني صير من عائلة السلطان وكون كنت أخوه. بس بابا أنا ما كنت متخيلة إني أنا بعرف شو بدك تقولي يا بنتي، وبعرف إنك تربيتي بأوروبا وبتفكري بطريقة متحررة، وربيتك إنه أنت تقرري مصيرك بنفسك وخاصة بموضوع الزواج. إيه. بنتي نحن هون عايشين بتركيا، وهون الآباء بيقرروا بنتهم مين تتزوج. أنا فيني أوعدك بشي واحد بس حبيبتي، إنه ما زوجك غصب عنك لو شو ما صار. شكراً إلك بابا. شو عجبك؟ شاطرة بالطبخ كتير. نياله يلي بده يتزوجك عن جد. انبسطت إنه عجبك. مرحبا، كيفكن يا جماعة؟ أهلين وسهلين. سمعت إنك تزوجتي جديد وإجيت لحتى بارك لك بالزواج. هو أنا بصراحة لا تحكي شي، تفضلي ماريسا، تفضلي اكلي معنا. هذا طبخ آنا. بدي أعرفك، هاي ماريسا وهي زوجتي آنوشكا. أنا ماني مرته، عملنا هيك لأنه كنا مضطرين لأنقذه من الموت. إيه بعرف، خبروني الناس. أنت عملتي مع يورمالاي عمل بطولي كتير وشهم. وقتها هذا الشيء اللي خطر لي. حراس الحدود كانوا معصبين، وأساساً هذا واجبي. ما في داعي تبرري، أنا جيت لأتعرف عليكي وأشكرك على تصرفك، وعندي حديث خاص شوي مع يورمالاي. فينا نطلع شوي؟ ما رح أتأخر.
قلت له لو سمحت. لمين؟ أول شي فكرت إنه ألتان اختفى بشي مكان أو انقتل على أيد هدينك الناس الكلاب، بس بعدين سمعت حديث بيناتهم وكتير صدمني، وهون فهمت القصة كلها. هو خطفني وسلمني لهدينك الأوباش مشان يسلموني لجولي خان ويقبضوا حقي بعدين، بس ما عاد عرفت ليش جولي خان ما عاد بده يعني مثل الأول. هلا الظاهر انه لا، الشغلة كتير بتكلف ماريسا، فهمتي علي؟ يا حلوة. ألتان غير رأيه فجأة وخاف ياخدني منهم وبدل ما يدافع عني باعني وما فكر يسأل عني بالمرة. لولاكن أنا كنت متت. بس هلأ أنا كتير مبسوطة لأنكم طلعتوا كتير بتحبون. ماريسا، انسي اللي صار، اعتبريه كابوس ومرق، وهلأ كل شي صار منيح، صدقيني. لا يور ملاي، مستحيل، ما فيني انسى. ماريسا، ما فيني ضل عايشة هيك بدون ما انتقم من هداك الواطي ودمره. ماريسا، قليلي هلأ شو بدك مني حتى ساوي، وأنا جاهز. جيبه لعندي، لاقيه واقتله قدامي، وأنا بوعدك إني أتزوجك يومها. تتزوجيني؟ إيه، أنا رح أتزوجك، بس بعد ما أخذ حقي منه. ماريسا، أنا كيف ممكن لاقي هلأ؟ ما ضل له أثر، من زمان اختفى ويمكن انقتل. شو رأيك تبلش بالقصر تبع السفير؟ أنا مريت لهنيك من فترة قصيرة. وروح مرة تانية، لأنه السفير ما بيعرف شي. ابنه هو يلي خطط ونفذ وما خبره بأي شي عن هالموضوع. وممكن بهالطريقة نمسك راس الخيط. رح ساعدك لتمسكه. كيف بدك تساعديني؟ يعني شو ممكن تعملي؟ رح أشتكي للشرطة وخليهم يجيبوه. طلع لنا منيح من وراء الحرسة الحلوة، لازم تتوزع المصاري بالعدل. حاجة تحكي وعد المصاري، خلصنا بقى، بدنا نشوف قديش طلع. يلا عدوا لي قديش معك، كان نتقاسمهم مزبوط. انت شو دخلك بالمصاري؟ ليش حضرتك شو عملت؟ وانا بدي اخذ حصتي. حصتك؟ حصة شو اللي بدك اياها؟ انا والشباب خاطرنا بحياتنا مشان المصاري، وين كنت حضرتك وقتها؟ انت مالك حق فيهم. بس هو معه حق، انت ما كنت معنا بهي العملية. انت خاين، خبرتهم على مكاننا، ولولاك كنا اخذنا مصاري اكثر من هيك بكتير. ايه لك كانوا بدهم يحطوني على الخازوق يا رجل شبك. خد شبرق بهدول خليه يتدلل. شو عم تعمل؟ شو عم تعمل ولك؟ لك شبك ولا؟ شو عم تعمل يا واطي؟ شو عم تساوي؟ لك شو عم تعمل ولا؟ عيب عليك. يا أندال، شو هذا اللي عملتوه؟ نحن شو عملتوا انت وياه؟ يعني شو عملنا؟ يا معلم نحن ما عملنا اي شيء غلط، اللي عملناه هو الصح، وشوفت عينك هي المصاري. بجوز اللي عملتوه تاخذوا مصاري مشان تسلموها من ورا ظهري يا حقراء؟ ايه. ليش ساكتين؟ اللي من طرفك ما اعطانا مصاري، لهيك لقينا زبون تاني بيدفع اكثر. شو يلي كنتوا عم تفكروا فيه؟ عم تعصوا اوامري كرمال المصاري؟ ها؟ انا ما قصدي. كل هاد من وراك. كل هاد من ورائي؟ يلي طلب مني هالطلب زلمه كتير واصل، وكان فينا ناخذ من وراه ثروه محترمه. انتوا خربتوا علينا كل شيء. اكيد هلا ما راح يرضى يسمع بسيرتنا. منشوف. حسابنا لسه ما خلص، بحاسبكم بعدين.
تعرفوا شو يا شباب؟ كان لازم من زمان نقتله لأكيم. إيه انتبه ما يقوم يسمعكم ويسبقكم ويخلص عليكم. طمن بالك انت. بنراقبه بالليل ومنخلص عليه. خلص ملينا، حاجة يتأمر علينا ويسرقنا. اليوم يا حبيبي راح نرتاح. مثل ما قال، هي اصلا لازم ياخذ جزاته ويتحاسب. أنا في شي ما عم بفهمه. يلي خطفوكي هن الزعران تبع المنطقة، واللي طلبوا الفدية من أخوكي هن نفس الزعران. بس أنت بدك ياني أمسك لك واحد تركي ما دخلوا بالقصة كلها؟ هدول الزعران بيشتغلوا معه، وهو اللي طلب منهم انهم يخطفوني. وشو بيثبت لنا إنه هو المذنب؟ يعني ما بكفي انه هو عايش بيناتنا بدون وراء نظامية؟ إذا بدنا نحسبها هيك، فوت كل العالم على السجن وما بيبقى محل فاضي. هو بيخطف النسوان وبيتاجر فيهم، وفي عندي إثبات إنه حرس الحدود حرروا النسوان كان بدهم ينقلوهم على تركيا، وخطفني مشان يبيعني لابن السفير اللي اسمه غولي خان. انسي هالقصة، لأنه ما فينا نطلب السفير لهون. مو مشكلة، المهم تمسكوه على الأكيد. حاضر، صفي لي إياه. بصراحة وشه حلو كتير، ولأنا عيونه أسود وشعره أسود غامق كتير. ما بيهمني إذا حلو ولا لا، يعني شو فيه شي مميز؟ طول مثلا علامة مميزة؟ هو لما بيوقف يبين إنه ضخم كتير. عنا هون رسام، أنا رح ناديه، فيه يرسم لنا شكله بناء على وصفك، وهيك منقدر نلاقيه بأسرع وقت. مو مشكلة. وهالصورة إمتى حتعلقوها؟ فينا نطلب يستعجلوا شوي بالرسم مشان نلاقيه. ممكن تستعجل؟ مرحبا يا جماعة، بدنا ننزل الحمل. يلا يلا ديمتري، جابوا لنا الحبوب. هذا أنت؟ أنت لساتك عايش؟ نحن بنعرف بعض؟ ايه، التقينا لما جابوك لعند المحترم أرتيمي، وقتها اهتم فيك ودعينا لك تطيب وتتحسن، وأنا كمان دعيت لك وقتها. ايه وبعدين شو صار؟ أنت اللي دعواتنا ساعدتك تطيب؟ أكيد ساعدتني. دمه أكبر من هيك بشوي، وأنفه أكبر. طيب العيون هيك مناح ولا مو مناسبين؟ وعيونه مو مثل ما أنت راسمهم. شوف كيف كل وحدة طالعة شكل. هي مو صورة نظامية، هذا رسم تقريبي، عم حاول وصل لأكبر نسبة بالشبه، يعني بس مشان الناس تتعرف عليه، لا تدققي، لو قدامي كان كتير اختلف الموضوع. وأنفه شو مانو عاجبك؟ أنفه مو كتير ظابط. ايه معناها مو تركي، هذا بيشبه الروس. مو ملاحظة انك خلطتي الامور ببعضها؟ على الاغلب مانك حافظة شكله. كمل الرسمة كمل. أنا اللي بقرر مين بيشبه. مرحبا، طمني عنك يا تركي. أهلا وسهلا يا روسي. بدي اياك بموضوع لو سمحت. تفضل احكي، عم بسمعك.
كان في واحد عنكم اسمه آلتان. تعرف وين موجود؟ حبيبي أنا شلون بدي أقول لك وينه اللي اسمه آلتان هلأ؟ أنا لما جيت من تركيا هو ما كان بالقصر أصلاً. طيب ما سمعت عنه شيء؟ بصراحة الناس هون نسيوه من زمان، بس سمعت إنه غولي خان كان عم يدور عليه ومصطفى بيك طلع أمر باعتقاله، بس للأسف ما حدا وصل له. لا بيعرفوا وين موجود ولا وين متخبي. يمكن صار بتركيا من زمان. طيب شكرا لك، شكرا على كل شيء. خد، هذا هو المجرم. شو هالوش؟ إذا بشوفه بمكان عتمة بموت من الخوف. لا إيليا بسرعة، هذا ممكن يعمل كتير شغلات بشعة. أنا بوعدك إني رح أشهد ضده. رح حاول ماشي. هالمجرم إذا بتمسكه أكيد رح تترقى رتبة. هاليوم شو كان متعب والشغل ما عم يخلص. كيفك؟ ماشي الحال. تعرف حاسة ظهري رح ينقص بالنص. صحيح ما قلت لي بدك تشوف عروستك؟ هو الحقيقة أنا ما بعرف مكانها. أنت ما لاحظت شي يا روحي؟ ما انتبهت إنه البنت اللي اليوم إجت لعنا هي نفسها اللي شفناها عند المحترم؟ انتبهت. حلوة كتير وطيوبة، وواضح إنها ست بيت ومرباية. كأنها معجبة فيك، ما لاحظت هالشي؟ ما بعرف، ما لاحظت شيء أبداً. رح روح حضر الأكل لكان. أكيم بروكلوفيتش، أكيم بروكلوفيتش. شو بدك مني ولا؟ ما بدي شي، بس وقف شوي. يلا بسرعة قبل ما حدا يشوفنا، يلا بسرعة بسرعة. نيل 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 روق. نيل خلص روق. قصدي منهم. كنت بتعرف انهم ناويين يقتلوني؟ كيف عرفت ولحقتني؟ سمعتهم عم يحكوا من ورا الباب، بس ما توقعت يعملوها، قلت حكي وبس. انت انسان وفي حبيبي يا نيل، ولا واحد منهم كان وفي لإلي. قيمة لشوف، انت صديقي. خلينا نمشي. يلا يا نيل، انت صديقي الوفي. لك يلا خلينا نمشي. أنا مبسوط كتير بهالمشوار. خلينا نروح على البيت بيترو. قديشك جبانة. لا تخافي من شي، أنا موجود معك. طيب ليش ما بنقدر نطلع إلا بالليل؟ كرمال سلامتك وسلامة يلي ببطنك. بتتذكري يلي قلت لك إياه من كم يوم؟ إذا رجال مصطفى لاقوكي ما رح يرحموكي بالمرة، ولا رح يرحموني لأني خبيتك كل هالفترة عندي. معناها أنا لازم أقعد بالبيت وأتخبى بين 4 حيطان. ما سمعتي شو قال الدكتور شوتاف؟ قال لي المفروض كل يوم تطلعي وتشمي هوا نظيف من شان يلي ببطنك. انت هلأ ما عدتي لحالك،
وفي مسؤولية روح برقبتك. الوقت كتير تأخر، خلينا نفوت. مو مشكلة، إذا تعبانة خلينا نفوت على البيت. امشي. تفضلي. يسعد صباحك. صباح النور. جبت لكم حبوب مشان تطحنوا لي اياهم. ايه سلمهم. شو تقيلة عليك؟ طمني كيف صرت؟ بقدر احملهم. شايف شو ساوى؟ ما حكى معي ولا كلمة حلوة. أنا صباح الخير. يسعد صباحك. جبت شوية حبوب مشان نطحنهم عندكم هون. ليش واقفة؟ فوتي خلينا نقعد جوا. ما في يلا يا داعي. بنتي الحلوة، تعي فوتي لعندي، عبين ما يطحن الحبوب بنشرب شاي مع بعض. يلا تعي. شكرا كتير خالك لافيديا. تفضلي فوتي. شكرا لك. تفضلي بنتي. قوليلي شو رأيك بالمربى؟ بصراحة المربى كتير طيب خالك لافيديا. بما إنه طيب لكان كلي، عملت كمية كبيرة هي السنة وما فيني خلصهم. وديمتري؟ ديمتري؟ هو بحب المربى تبعي. ممكن أسأل سؤال وبتمنى إنه ما يزعجك؟ مين بيكون ديمتري بالنسبة إلك؟ ابنك؟ لا يا بنتي، هو بيساعدني بس. أنا لما لقيته بالغابة كان وضعه كتير سيء وما توقعته يعيش، لهيك أنا أخذته لعند المحترم أرتيمي ليصلي له ويساعده بالعلاج. انتي كنتي هنيك وشفتي بعينك، ووقتها حتى المحترم كان خايف عليه إنه ما يطيب. صح، بتذكر هالشي. والمحترم أرتيمي قال وقتها بالحرف إنه هو بين الحياة والموت. إيه، وليكو متن مو شايفة نفد. بشكر الله وبحمده إني قدرت أعتني بهالشاب. تعرفي هو كتير لطيف وشهم كتير، وبيعمل أي شي بتطلبيه منه. أحياناً بيكون تعبان ومو قدران يمشي، ومع هيك ما بيبين على حاله بالمرة وبيجي يساعدني. يعني بيصبر على الوجع، لهيك خليته عندي. طحيناتك جاهزين. ماشي. يسلم إيديك ابني، بس ليك أواعيك صاروا كلهم طحين. مو مشكلة. بيروحوا ما فيك تعيش بالمطحنة بدون ما تتوسخ، هي شغلتنا. تعرف شو؟ اطلع نفض تيابك برا وروح وصل أنا على ضيعتهم. بس مو كنتي ناوية تروحي على المدينة؟ ايه كنت ناوية. ومين رح يضل بالمطحنة لكان؟ أنا
فيني روح لحالي. ما تخافوا علي، حصاني سريع ومثل ما أجيت برجع. شكراً على المربى. مو مشكلة يا بنتي. أكيم، أنا ما توقعت تخزني بهي القصة. تعرف إنك ذبحتني بالشيء اللي عملته؟ شو بدي أقول للبيك هلأ؟ خبرني. لسه الموضوع ما انتهى. رح جيب هي البنت لو شو ما كلفني الأمر، بس أعطيني وقت. ارتاح. اسمعني، بدك تلاقي طريقة جديدة تجيب فيها الحارسة. في شغلة تانية بدي إياها منك. في مرة بدي إياك تخلص عليها اليوم. ومين هي؟ عايشة بكوستانتينوف، بيت التاجر ماركيلوف. ماركيلوف بعرفه منيح، من زمان بشوفه بالسوق، وهو كمان بيعرفني. هي عايشة هنيك لحالها؟ لا، بس اليوم رح تكون لحالها. مفهوم، أنا خدامك. مو هذا هو المطلوب. العيون مختلفة كتير والتم غير هيك. أنا رسمت حسب المواصفات اللي قلتها، العيون والحواجب مثل الوصف اللي قلته. هي عيون مرة عجوز بآخر عمرها وحفة القبر. عيون ماريسا مو هيك بالمرة. عيونها جريئة وكتير حلوة. لا تخاف يا بيك، هلا بعدلها. أنت وصفها مزبوط وأنا بنفذ. لا تشبهها بالأتراك. ماريسا بنت روسية. عم تفهم؟ على عيني، بس كتير صعب إني أرسمها بدون ما أشوفها. يعني إذا بشوفها بالحقيقة الموضوع بيختلف. إذا رسمتها مثل ما قلت لك، وإذا ما زبطت الصورة بتشوف شي تاني. عبيها مرة تانية. شو أطراش؟ سامحني قولي خان بيك، بس بدين الإسلام مو حرام المشروب؟ قلت لي حرام لك. خلاص أنا بصب. مو أنت يلي بتقرر شو بعمل. هذا الموضوع بيخصني بس. ما حدا طلب رأيك، مفهوم؟ مصطفى بيك هو اللي طلب مني. شو؟ شو طلب منك أبي قل لي؟ هو طلب مني راقب حضرتك وخبره. جوات بيتي ومن وراء ظهري كمان؟ بدكم تراقبوني ما؟ طيب مو مشكلة. اطلع لبرا. بس مراد؟ حاضر. هي عربية مستشارنا الجديد مو؟ بدي اياك تأخرها شوي. عم تفهم علي؟ أنت بتأمر. تعال معي يا محترم. رح أخلي الشباب يقوموا بواجبك. بس مو مشكلة، أنا لا تشيل هم. تفضل.
صارت جاهزة جولي خان بيك. شو رأيك؟ فيني أعرف مين اللي بالصورة؟ هذا طلبكم حسب الوصف. مو هذا المطلوب. هي مبينة عربية أو تركية وما بتشبه الروس بنوب. بس يا بيك أنا عملت. خذوا معك. لوين أخذ؟ خذوا زدوا على الباب الخارجي. ما ضل عنا رسام مثل البشر بالقصر. اطلع نلع من هون. ما بتتخيل يا بيترو بيك قديش حلو التعامل مع شخص ذكي ومغامر مثلك. يعني عقله وتفكيره أوروبي ومنفتح على التطورات. اسمح لي حاكيك بصراحة، هدول الأشخاص كتير قلال بروسيا. نعم. بيسعدني هذا الحكي. أنا بشكرك على هي الثقة وبوعدك إني رح أحاول حافظ عليها. وهلأ اسمح لي امشي لأني تأخرت. بالإذن منك. مع السلامة بيترو بيك. شكرا. تحرك. لا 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 ريشا، فيك تفهمني شو عاد اللي صار؟ ما بعرف شو صار، مو شايف هي فلتت. ايه شايف انها فلتت، بس انت كيف ما انتبهت عليها قبل ما نمشي؟ ما كان فيها شيء، كانت ظابطة. شو اللي عم تقوله؟ لو عن جد ما فيها شيء ما كانت فلتت. لا تاكل. نشكر الرب انه ما صارت ونحن على الطريق، كنا رحنا فيها ومتت انا. لا تقلق يا بيترو بيك، كل شيء بيتصلح. خلص انت عنا بامان. هلا بيشوفوها الشباب وبيصلحوها. لا تعصب. شايف؟ هي لا مبالاة الرجال الروس. حتى بهي الشغلات البسيطة ما بينوثق فيهم. موتك ما بكفيني يا حقير. تفضل لجوا بيترو بيك. لبين ما يصلحوها بترتاح عندي بالمكتب وبنشرب شاي. هالحكي بيرضيك؟ مو طبيعي. هذا واحد غبي، ما بعرف شو كان صار فيني. يلا مرقت على خير. ربنا حماك. تفضل لجوا. لك هي كيف فلتت رح جن؟ شو جنيت انت؟ يا غبي. هيك العالم بتفوت بهدوء يا غبي. وين اختفيت هي؟ أكيم، روحوا من هون يا واطيين. يا بنت نزلي المسدس لأنه بخاف تأذي حالك. انت ما بتعرفي تقوصي. اعطيني هاللعبة من ايدك لشوف. اسمعني، الطلعة الثانية رح تكون براسك. طيب اهدي خلاص، نحن ماشيين. روحوا من هون، روحوا لبرا بسرعة. رؤي يا بنت، رح نطلع. نقلوا لبرا يا اسكتي. عم ببوسكن. شوفي رايحين.
منا. ها أهلين ماريسا. وينه زوجك؟ مين؟ يورملاي. يورملاي اليوم بكير طلع من البيت، كان عم يدور على شخص، وقبل ما يرجع رحت على المطحنة وطحنت الحبوب. بس امبارح انت كنتي بالمطحنة صح؟ شو القصة؟ ايه كنت امبارح واليوم وبجوز بكرة. ليش عم بيطعموكي عسل هنيك؟ مو هيك القصة، بس بالمطحنة في شاب حلو كتير وشعره أسود بيطير العقل وعيونه وساع، عاجبني، شكلي عشقانته. شو عاجبك يعني؟ كتير. مين هو؟ احكي لي أكتر. اسمه ديمتري، بس من وين هو ما بعرف وما سألته لأني خجلت حاكي. من حراس الحدود؟ هو ما نو من هون.